اهلا وسهلا حبابي الغاليين، عواشر مباركة بالصحة والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله. هنا غادا غندوز عند علا وليداتها، غنهزهم وغنهبطوا للمدينة القديمة. عارضه عليا علا وراجلها نتغداو في واحد الرياض غزال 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 كيحمق ما شهيتكم. الماكلة عندهم مزيونه ودياريه، واي حاجة تشهيتوها تلقاوها عندهم ديال الدار على حقها وطريقه. انا متاكدة غيعجبكم، خليوكم معايا. Toute la vie غادي نتساندو، jamais de la vie غادي نتباعدو. يا راس مالهم غير بلا بلا، يا ناس عايشة وناس سبقونا، بقينا حنا معطلين. غاديين انا وياك ولا لا، غندير المزيان. الدرب مظلم، صافي ما غندخلوش. هو هذا الرياض وصلنا ليه، صراحة غزال، كتجلس فيه كتحس بالراحة النفسية، والماكله فيه بنينه بحال جالس في الدار. قلت لهم غير خليوني بلا ما تديوني ندوز شي سيمانه هنا. قالت لك ما تنساونيش، عرفتها يعني انا. شفت واحد كيدير ساندويتش في. ولا مرحبا بلاطيفه الكبيرة ديالي. الله يحفظك، ترحب بك الجنة حبيبه ديالي. إذا عجبتكم شي حاجة في الصالة بغيتو نزيدها لكم، نديرها لكم غير شوية، شوية بالخير.